سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى إنه يعلم الجهر وما يخفى ويسرك باليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى ثم لا يموت فيها ولا يحيا ثم لا يموت فيها وذكر اسم ربه فصلى وذبح من تزكى قد أفلح من تزكى الذي يصلى النار ثم لا يموت فيها بل نؤثر الحياة الدنيا ونخاف كل إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى صدق الله